بونسوار، معكم يعقوب. نحن من محبي الصيد، أنا وغسان ونيكولا النيني. نحن بنطلع على الصيد هواية ومنحب الصيد كتير يعني. هلا اليوم اخدينك على صيد السمك اللي يعني أرض بولس. معقول يضرب معنا جارو، قريدية، حفشة، لقوس ومن هالنوع يعني. هلا انا غير الصيد في عندي مصنع حديد، ودكتور غسان هو دكتور بمستشفى الروم، ونيكولا النيني عندهم مستشفى النيني. وهلا بنشوف فيكم شو حيطلع معنا اذا الله راد. والصيد هوايه، واذا ما بتعرفوني في عندي اكونت انستغرام اسمه wildlife.lebanon. ونحن تقريبا كل ما يكون الطقس منيح بنطلع على الصيد، ما بنقفي يوم يعني. كل ما يكون ما في موج، ما في يعني هالريسك علينا، سنس انه ما عايشين منها بنطلع. وشو بيطلع معنا كل يوم بيطلع شيء، وكل يوم طريقة صيد شيء بنعمله حسب شو في مثلا انواع. هلا موسم التونة، موسم الجرو، موسم اللقوس، بنطلع از لونج از بنقدر نطلع. هلا حسب نحن اجمالا شو بنكون عم نتصيد. اذا كنا عم نلحق مثلا سمك تونه، اوقات بتشيل سمك رينجينج من ال 40 كيلو لحديت ال 150 بس نادرا. هلا هيك سمك ما فيك تعرف قد ايه بياخذ، ولا مره بتشيل سمكه مثل الثانيه. بس مثل اليوم مثلا نحن ظاهرين على صيد سمك الارض، يعني جروات، بصاصات، قريديات. هلا هذا الصيد اجمالا دائما بنضل نمرق لنا سمكه سمكتين فيه بالليله، بس انه كمان هذا بيضل البحر. هلا اذا كنا بنرجع شوي على صيد التونه، اوقات بيطلع 10 ليالي ورا بعضهم ما بشيل شيء، واوقات فرد ليله بشيل 5، يعني حسب. هذا هو الاكويبمنت اللي بنعوزه لنلاقي السمك، سبيشلي بالنهار لما بيكون بدنا نفتش على السمك التونه اللي بيكون عم بينطنط. بنستعمل الرادار اللي هو هذا الشيء، اللي هو الكونسبت تبعه انه بيعمل ريفلكشن على تارجت غير المي وبيرجع بيرد عليه السيجنال. نحن على اساس شو السيجنال نقدر نعرف اذا هذا عصافير، سمك او بوت ثاني. وفي الجي بي اس هيدا بس لنعرف اللوكيشنز اجمالا. هي تقريبا شويه لوكيشنز عندي اياها بالمنطقه. وفي اهم شيء فيهم الاكويبمنت، سوري هون بس. اهم شيء هو الايكو ساوندر. هذا بيفرجيني اول شيء شو نوع الارض، يعني ديسكريميشن، اذا بحث، وحل، تراب، كذا مذا. وبيفرجيني السمك كمان شو عليه سمك. هلا رح ننتقل على اكويبمنت الصيد. هلا مثل ما شايفين يعقوب عم بيربط عقده لقصبه الجيج. هلا هذا الجيج اجمالا بنعمله بس بالنهار او مع غروب الشمس او كتير بكير مع الصبح. هلا في رح ننتقل على شيء ثاني اللي هي هذا النوع من الصيد، هذا الجير. سوري. هيدي البكر اجمالا بنستعملها لصيد التونه بالليل وبالنهار بطريقه اسمها تشومينج، او بالليل بالبوليس. هلا هيدي معموله لتتحمل سمك من كل الاحجام ومن كل القياسات، والخيط اللي فيها بيساع تقريبا 600 متر تبص تضرب سمكه كبيره. هيدي طريقه الصيد اللي رح نستعملها اليوم بالليل، اللي هي البوليس. اجمالا بيستعملوها الصياده اللي عندهم فلايك مثل جرجر الضيعه اللي بتعرفوه، هو بيتصيد اجمالا بوليس بالليل. جرجارة يعني. هيدي لا بوليس مش جرجارة. هي الكونسبت انك بتحط بيت عايش ب3 سنانير مثل هيدول وبتنزل على الارض، بس تضرب السمكه بتصير تكر الخشبه على الفيل، بتطلع صوت وبتكون عليك تسحب السمكه انت. فاجمالا هي الطريقه اللي اليوم حنستعملها. يلا منقلع. يلا لازم هلا نقلع. الساعة 6 تقريبا، 6 ونص بعد الظهر او عشية. ايه. طالعين اي ساعة اكسبكتد نرجع؟ مبدئيا كمان بذات الوقت بعد 12 ساعه من هلا. اوه شي مرة فكرتوا التونة كيف تنجيب؟ في تونة بلبنان او لا؟ ناس بتقول في تونة باليابان، بس بتشوفوا كبرى 40 50 60 كيلو، اكيد سامعين فيها على التلفزيون. هل موجودة بلبنان او لا؟ الشباب كيف تتصيد؟ اي ساعة بتطلع؟ مزبوط انه بيقعدوا 12 ساعة. هلا انا ما خبرونا، ما كنت محضر ومش عامل سياسة بعد الظهر، بس يلا بنشوف كيف بيتصيدوا بالليل على العتمة، كيف بيقشعوا، كيف بيقضوا 12 ساعة وشو بيعملوا. كتير من الاسئلة اليوم عم نجاوب عليها. الصيد، هواية الصيد، البروفيشنال صيد، مش يعني شو بدي اقول، كيف بيعملوا الشباب. يلا بنقلع، بتبلش الساعة 6 عشية والوقت قدامنا. ليتس جو. هلا الصيد مش انه نمشي ودغري على الصيد. قبل ما نطلع على الصيد في عندك تحضير يعني قصبيت، تنقي جيجاتك، تنقي اي نوع صيد معين، وبدها طولة بال. يعني هلا عم ننقي اول شيء لايت جيج اسمه هيدا. بدنا نوقف على مي شي 40 لل 50 متر ونتصيد القريديات هو من ولاد عم اللقوس، هو اللي يعني حفش. قبل ما نطلع بالليل على الطعم اللي قال لك عنه النيني. هلا وبتعرف اول شيء في عندك يعني عقده هون بدك تكون تعملها كثير منيح، وفي عندك عقده ثانيه بين الليدر والبريد كمان بدك تعملها كثير منيح، لانه اذا بيضرب معك شيء
وما كنت عاملها مثل العالم والناس بتفلت منك السمكه. وانا اجمالا بس كون بالبحر دائما باخذ كل شيء في معي عدي، لانه عن جد البحر هو سحر وسر كبير، ولا مره بنعرف شو بيكون فيه، كل مره فيه يطلع لك شيء وعندك سربرايزز حلوين، فدائما انا حاضر لحيالله سربرايز. انا بلشت صيد السمك من ورا بيي، مسكني اول قصبه كان عمري 3 سنين، ومن وقتها بلشت بالقصبه وبالفلينه وبلشت اتطور لبلشت اكبر بالسمك، اكبر لوصلت للاكستريم بلبنان اللي هو التونه. وانا كتير بسافر كمان على الصيد لبرا بس لاكتشف الاشياء الجديده وانواع سمك ما عندي اياها. فهالهوايه تقريبا بتاخذ لي كل وقت الفراغ، يعني اذا ما كان عندي شيء ما كنت بالجامعه او شيء كل وقتي بالصيد تقريبا. هلا انا بلشت بالصيد من انا وصغير، بلشت اول شيء على البر عصافير وهيك، بعدين بتعرف انه بحر نفس الشيء، صيد بحر صيد بر نفس الشيء. بلشت سمك صغير، والصياد بطبيعته بصير حشور، بده سمكه اكبر وسمكه اكبر وسمكه اكبر، وهيك صار. بعدين صرنا نطلع على الطعم، على الدود، بعدين على الجيك، بيرجع على التونه، بيرجع صار عندنا بوت وهيك. أنا غسان أنطون، أنا فاميلي فيزيشن بمستشفى الروم. هيدا العمل تبعي. الهوايات تبعوني كتار، واحدة منهم هي الصيد السمك وصيد البر. الشباب اكستريم، أنا ماني كتير هالقد اكستريم لأنه أنا عندي كتير شغل، يعني أنا شوي ديفرنت عن الشباب لأنه شغلي ما بيوقف، بالليل بالنهار الصبح ظهر من عشية بدقدق تليفوني، بهرب على البحر تا ارتاح. كلنا بلشنا هيك عن الصخر، مثل ما انا قايل لك الصياد بطبيعته حشور وطماع، بقيم صغيره بيرجع بقيم، بصير بده وحده اكبر لحتى اخر شيء يوصل بده قد ما فيه يشيل يعني حجم كبير ينبسط اكثر. هلا وصلنا على ارض صيد لايت جيج، بنقول لها هيدي اجمالا بنشيل سمك شوي صغير بس هي للتسليه. هلا رح نبلش ننزل. هون مثل ما شايفين على السكرين على الهاي فريكونسي واللو فريكونسي شايفين شويه بيت فيش، بس هذا ما له علاقه بنوع صيدنا، بس هيك بيكون شكل البيت فيش اجمالا. وهلا هون رح اوصل على النقطه وبلش صيد عليها. هول نقط انت عامل لهم سيف قبل؟ هدول انا ملاقيهم مع الوقت، لقيتهم هدول احسن نقط وبنتصيد عليهم دائما. الصياد اليوم بيخبر غيره نقطه او لا؟ حسب على شو وكيف وليش وامتى وشو نوع الصيد. كل شيء عم نشوفه على السكرين هن نقط سيف لكل وحده فيها سمكه معينه، كل وحده بوقت معين. ليك ما في سمكه معينه، ما فيك تحكي بسمكه معينه بالبحر، البحر بيخليك تشوف شو مكان، وين مكان، كيف مكان، فيك تتفاجئ من انه نحن مثلا اكبر سمكه شايلينها بحياتنا على هالبوت تونية 136 كيلو على مي 16 متر غمق. ما فيك تنتظر شيء، بس هول اجمالا معروفين للجراوات بموسم الربيع، وهون كل شيء سمك اسود صغير، قريديات، حفاشه، يعني كل ولاد عم اللقز واللقز هون. بننزل اللايت جيك للدق تحت، اوكي، بننزلها وبنفتح سبول. هلا ليش الشرط الدق تحت؟ لانه نحن هلا التارجت تبعوا لنا سمك الارض، يعني اهم شيء الدق تحت معك، بس الدق بتسكر سبول وبتصير بتلعبها بطريقه انه هي تطلع معطوبه، تجي سمكه اكبر منها بتقول يعني هيدا طعم هين لحتى اكله، بتاكله بتعلق معك. وصلت هلا، اورايت، هلا بتعمل لها هيك، فيك تعمل اوف عضني شيء، شد فلامك
وهلا وصلنا على النقطة الثانية تنرجع نجرب، مفروض هون ما نزعلكم مبدئيا. كمان هن النقط اللي عملهم انت سيف. ايه شو الفرق بين الارض الزرقاء والبيضاء؟ هون المي افيش لهيك بتبين، هذا طرف ارض. يعني هون قد ايه عندك غمق؟ هون عندك 27 27 28 عم تقشط هون مثل ما انك شايف في كسره، هاي اللي بيقصد السمك يقعد عليها لانه بتعمل تيار تحت بصير بيقدر ياكل بسهوله اكبر فبيقعد هون. يلا شو شباب؟ يلا بيضونا جاهزين وجهنا. نحن. هون هذا شيء اسمه سابيكي، هذا بنجيب فيه البيت تبع اجمالا صيد التونه وغير التونه، يعني سمك الارض اللي رايحين عليه اليوم. هلا من هون رح نجيب البيت طبعا. وصلتوا على محل ربطته على على طفاف هذا بيقولوا له، يعني شيء ثابت بالارض بتجي بتربط عليه فلوكه كل ليله بتتصيد على سمك الارض من تاني متر. ليك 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 شو في تحت انت ما بيأثر على متر بين الصفر والعشرين جورج طويلة ضو من هون، التيار طالع خفيف مش نازل. بس يا ويلي شو في طعم هون يا ماما. الطعم في عندك سردين، شكمبري، قمشة بق. يعني هدول اكثر شيء. ماشي كم جرام قصدك؟ كم شيء 15 جرام 20 جرام 100 جرام، عرفت؟ ها لحيه. هيدي تراخورة، هي مش مستنظرينها ابدا مثل ما كنت عم اقول لك، البحر سربرايزز، هي ما بحياتي شايل منه هون. هلا بتحطهم تتركون عايشين إيه. وبتروحوا بتستعملوهم. هلا هي اقل شيء منيح، بنحاول ما نستعملها الا لاخر شيء. دور يا حبيبي طلع منك كيف دير هون لايف ويل عندنا ليضلوا عايشين فيه. فهموا؟ فهمتوا؟ يعني عم جرب اتعلم الشباب حسب ما شفنا كل هول سمك. بيت هيدا كله بيت، وهيدا واللي على الارض، انا نازل على اللي على الارض، هذا لازم يكون شكمبري من اللي بدي وما في إياه. اشياء كبيره. اكيد في اشياء كبيره هون، اذا بتضلها كل الليل هون اكيد بتشغلك كم سمكه، وحده اثنين، بس نحن بدنا نجرب محل ثاني. اجت فلوكه هلا، ما كنت مستنظر انه يجي، بس بدي اضطر زحله هيدا لانه بيشتغل، يعني عايش من ورا هالشغله، فبنفسح له الطريق بنروح غير محل. شوف اذا هذا مفاجئ معه ولا لا. نعمل برمي بس. حبيت. The code of ethics هو صياد، هو priority، نحن فينا نقول هواية وعم نتسلى، فبنترك له اياها، هو بيشتغل عليها ونحن بندبر حالنا حده. قديش الكمية اللي اكسبكتد تجمعوها اول ما تروح على الصيد؟ 15 طعمة عايشة حلوين. فلتك هيك هيك سمك كله ترخور. خلينا نزيح نروح نربط على الثاني، بس لو بيكلفونا نجيب طعماتنا 10 دقايق. وهلا بلشنا بالجيج، ما عطيت، بتصير هي اوقات كثير صارت بتصير بلبنان، لانه السمك بيتعود بالذات على هالحديد. جربنا نتصيد هون نتفة بيت ما في، لانه شوي الكوران قوي، التيار شوي قوي. هلا رح ننقل على محلنا الاخير اللي هو مقابل البترون، نتصيد كل الليل وبدنا نتامل يفوش علينا سردين صغير، غير هيك ما بيمشي الحال. لكن here is the question، رح ننام بلا عشاء او مع عشاء ما بعرف، انا ليش جايبين باك اب، فرح نشوف نكست ستيب. وصلنا على رح نوصل على البترون، البحر عم بيهدى شوي، السانسيت بياخد العقل، نتهدى، مشوار طريق ما بعرف قديش، يمكن شي نص ساعة 15 minutes، نرجع نلتقى بعد شوي بعتمة، نقلرد بنضوي البتوع ومنبلش صيد. يلا ليتس جو. حبتين جرافول. من بعد ربع ساعة وصلنا عتمة، ضوينا بروجيكتورات، نحن وصلنا بوجه البترون. يعني ما كثير رح نقشع، رح نشوف بضوي البتوع شو فينا نشيل. شو شباب، حبتين جرافول او ماشي الحال؟ لا ماشي الحال. نحن معودين. عودنا. All good؟
كنت عم بسال الشباب هلا قبل شوي انه الكنيسه القريبه ما بتشفي، لازم نسوق هالقد بعيد او مش مزبوط هذا المنطق، ما انا ما بتصيد بعيد بهذا المنطق، بس هيديك المنطقه عندي كثير اصحاب هلا عم بيتصيدوا فيها بالليل ومنهم عم بيشيلوا شيء، فبغير محل لما اخذ الريسك اني ما شيل شيء. هون على القليله بجهل، ديل. هونيك ما بجهل. يلا لونج اورز ببلشوا هلا. ليتس سي وات كان وي جيت. اوكي وين نبلش؟ السيناريو هلا بنحط الضوء هون وبنبرم على الطعم صغير، اوكي، نبرم بس نضوي الضوء، بيطلع الطعم على الضوء، بيعوم علينا الطعم، بنرجع بننوص له نطفي الضوء وبننزل له قصبه هيدي السبيكي بننزل له اياها، بيضوي عنا على GPS وين هن على 10 امتار 20 متر، بننزل له اياها على الدبس اللي هن فيه، وبنقيم الطعم عايش وبنحطه باللايف ويل. بس نحطه باللايف ويل بنرجع بنعلقه بالسناره لايف بيت وبننزله على يعني ارض، واذا في شيء تحت جرو ريديه حفشه بتجي على اللايف بيت بتاكله بتعلق معنا. فهلا ناطرين الطعم. الصيد بالليل، لانه اول شيء عندك في انواع اسماك بتطلع بتتصيد بالليل يعني، وفي عندك احجام الكبيره بتطلع بالليل، ويوجولي البيت ما بيعوم عليك بهالعدد الا بالليل. بقى بنطلع نحن لانه عندك بيت، بنتصيدوا الطعم وبنعلقهم يعني عايشين. بالنهار ما عندك طعم هالقد عايش، بتنزلهم بالنهار تجيج. فاذا بدك على الطعم على اللايف بيت بتطلع عليهم بالليل. اكيد هلا نحن نزلنا الياتر، يعني هو لازم تكون اللوكيشن بخصوصا على هالانواع السمك تكون يعني معينه ومحدده مزبوط، ما في كتير تفرق. اذا بتشطح على المي الكتير الغامقه ما بيمشي الحال، المي الكتير الفيشه كمان ما بيمشي الحال. بدك تكون قاعد، يعني هو الارض بتكون هيك مالسه، بتوصل على محل بتسمك، بتكون قربت على الكسره اللي هي محل ما بتقشط المي من غمق معين لغمق ثاني معين، لازم تكون واقف بهالبوزيشن مبدئيا. لكن صفينا هون على الحرف. هي 3 دايمنشنز. شوف عندك هون السكيل، كل ما غمق اللون كل ما خفت المي بالغمق. هون مثل ما بتشوف عندك اورنج، هون في خفوسه صغيره بترجع هيدا الحرف القوي. هون نحن واقفين على الخفه. السمك وين بيتخبى؟ السمك هو بيكون هون اوقات وبيطلع بالليل بياكل فوق على الظهر. تركنا 6 صارت 9 وبعد ما لقينا شيء. بعد ما لقينا بدها رواق، ليك الصيد في شغله الواحد لازم يحطها براسه، انه عندك كثير اوقات بتفشل، واوقات اللي ما بتفشل فيها بتعرف شو قيمه النهار اللي ما فشلت فيه، وبتنسى كل الايام اللي طلعتها وما شلت. يعني انا السنه فور اكزامبل طالع 50 مره بالليل، يمكن شايل 7 أو 8 مرات بس معبى راسي مزبوط، يعني شايل لي مثلا 15 16 تونية هالموسم ومروح لي 5 6، بس انه بدك تطلع 20 ليله لتلقط لك بليله ليلتين كثير قويه يكونوا. يلا ويتنج. عدي شوي لك عم يرجعوا على البحر، تعدي يلا الصلاة ركبت. كل العدة عم تجهز، عم نخض شوي بس يعني بندبرها. عيطوا. كل واحد بيقعدوا بيهدي وحدة منهم. انطون جرينز هو بروجي بلش بفكره صغيره كثير، هو هيدروبونكس بروجكت بتزرع بالمي. اوكي سو بلش بفكره انه انا كان بدي اكل شيء كثير صحي، وصرت اعمل جوجل وقصص، وبعدين بلشت فيه على اساس للعائله، وصرنا نكبر وصار بروجي كثير كبير بيعمل كل شيء خاصه بالجرينز، يعني خس، حبا، روكا، كل شيء في قصص هيلثي جرينز بنوزع مزبوط 100%، بنعمل دليفريز وبنوزع بالسوق. لكن اليوم رح ناكل لولو روسو، لولو فيردي، افوكا سلاد. رح ناكل شو عنا هون؟ روكا روكا هيدي. وهون عنا
بقلي. كول، كلهم من عندكم؟ كلهم من عنا. نايس. بايد بنلقط الجات وبايد بناكل. كثير حبيت هول اسمهم لايت ماي فاير، فيري نايس. شوكه، سكين، معلقه، اول ان وان. وعشا مع هيك هزه. قالوا يشتر. كول. شو عم دوق هلا؟ يعني ما تخيلت انا على الباتو اكل سلاد ويركب البوفيه، يعني تخيلت كل شيء الا هيلثي ايتينج. بس فيري نايس. فيري كول. هلا بتحط سمك على السناره صح. وتنزلهم على دغمه على الارض. بس هو في 3 سنانير، كل سنارة أعلى من الثانية ب3 4 أمتار. سمكتين على كل سناره. ايه هون لأنه بيصير في تنجور بينجروه، بذر صغير بفضل حطوا 2. لو حبيتهم شوي أكبر كنت بحط وحدة. ها هيدي باقية بعدها بس شبه عايشة كانت ديعانة. هذا اللي صار هلا في سمك صغير بالارض بيقولوا له دكر جربيدن او نقط معروف، هذا بياكل لك طعم وما بيعلق بهالسنانين. هيدي ما فيها شيء بالمرة، نابحينها كلها. راحة النطرة جعان يعني. هلا هاي بده يروح كثير هلا لو النطرة دي عم بس في صف تحت حلو حاج صار. بدي هلا شوف خاطره. موسم بس لا بلش يبين مثل ما شايفين سمك تحتنا منيح. نشوف شو بيلقط. هلا الصراحة كان مفروض اليوم انطوني هيك معنا نصيدوا سمك، بس اوقات ما فينا نحارب قدرة الله يعني والعوامل. مبين اليوم الكونديشنز كتير سيئين بالبحر، سو ما اجى علينا بيت فيش، سو منا قادرين نتصيد. هلا السبب اليوم واضح مساقبة، اللي هو انه الكوران متجه من الشمال لحد باتجاه الجنوب، وكتير قوي لدرجة انه بيعطل عن الصيد كومبليتلي. بس قلنا منجرب منضل بس بما انه هلا ما علينا بيت خلص بدنا نعلن هزيمتنا اليوم، بس بنبقى بنرجع لهم مرة تانية وبنخلي انطوني ينتقم منهم معنا مرة تانية. الله راد نرجع. لكن اليوم تعلمنا بس كثير اشياء. تعلمنا اهم شيء بالبحر الواحد ما يوطي ايديه. يعني انا هالموسم ضليت روح 10 و20 و30 مرة ورا بعضهم ما شيل ولا سمكة، بس بعدين فتحت فرد فتحة. سو بالبحر الواحد ما لازم يقرف، هيدا جزء من الصيد اخر شيء، وهو الجزء الاكبر ببلدنا لانه ما بقى في كتير سمك. 3/4 الاوقات بنرجع مكسورين، بس هيدا الشيء لازم يشجع الواحد يطلع زيادة بدل ما انه ما يطلع. يلا خير غيره. بنضوي وبنرجع. يوجولي بالليل لاست يير امنا هودي 2 بالليل مثل اليوم يعني. وعلى الكاست على وجه الضوء كمان شلنا هيدول في وحدين 4 سمكات تونة تقريبا بسبتمبر او اكتوبر هذه السنه. يلا بده القدر نرجع نلتقى مرة ثانية، ما تعطل اذا الله راد اكيد بدنا نتلاقى اكثر مرة. هيدول كانوا من جمعة مثلا، لو حظنا حلو ولحقناهم قبل بجمعة. هيدول 3 حبات تونة شلناهم بذات الليلة، رينجينج من 80 لل 55 كيلو. بلبنان في تونة قد كبير بلبنان. هلا بلبنان خصوصا هلا باخر الموسم فيك توصل تلاقي كومنلي سمكات فوق ال 100 كيلو. شو جورج حاضر؟ يلا علقت الطابع. هلا رح اشرح لك شو كونسبت هالطابة ليش. سو هيدي الطابة اللي شفناها قبل، هيدي هدفها الاساسي لما نسحب كل هالحبل على ايدينا ويكون تقل. دايما نحن الياطر المرسي يعني اللي هي بتعلق بالارض بيكون وزنها لنفترض 10 كيلو، بنحط جنزير وزنه 14 او 12 كيلو معه. هلا على هي الطابة بيصير يسحط الحبل بقلب الحلقة، بتوصل اخر شيء المرسي. بما انه الجنزير اتقل من الياطر بيضلوا الجنزير تحت، بتصير المرسي معلقة، بيصير علينا بس نسحب الحبل العايم، يعني زيرو تنشن على الايدين. شلت شي ريس؟ بين عليك شي؟ ابدا
غريب هالموسم. سيدي ما بعرف من السمة هالنطونة ما اجت لون نيكولا. ما بعرف كيف وقفت بعيدة عنك من هون مايل مايلين، وقفت هونيك بفرد وقفة. أنا قلت بدها تجي عليك وما اجت. أنا بقول لك شو السبب، السبب في أضوية كثير هنيك جمع طعم أكثر من هون. معقول. هون ما اجى طعم. ما بعرف. هي بالنهاية بدها تاكل بدها طعم. بس اجوا حلوين وقوية يا ريس يعني. ما لنا نصيب الشد فيه. حلوين بس ما في أحلى منهم هالليالي اللي مقضيينهم هون. كل شيء حضرنا